الشعب يريد ابو ليلى. بين نيك امك فادي كرش دقارة، انا 15 سنة بين كرش اشارة، الوزارة مثل اي بالنيابة شادد ظهرك، حتى لو كنت الرئيس رصاصة ب1005 سعرك، فرد بكسر ارتستيك يومية باخد خوات، بعضوا عن صبر وغنوا لعيري فرقة المعلومات، المافيات ابن الضاحية صاحبي كلها معشرة، عندي غرفة مفروشة برومية كل سنة بسنة بأجرها، طريقة حكيك غيرها ما بتهدد لا ما بخدع، عنا الوضع نص ردع، صاحبي خليك عم ترضى ثبوت دولتكم ما بدفع، نايك الصف ببيروت العشرة ما معود ارفع، بعرف اسقط او شو تاجر حبوب مطلوب مش مرغوب، هيدا الصيت بمشي على رابكم كلكم مثل ما بمشي على البيت، ماني فاصل او متعاطي مش فاضي فسر لحدا، براس عيري مسكر عم شريتي نفتح غدا، نيك اخت رومية نيك اختا ليك هم شريتي اللعبة لما فتها بحث حد اسمعني انا لما غني هيك، نيك اخت الدولة دولة نيك اخت رومية نيك اختا ليك هم شريت اللعبة لما فتها، ما تخلي حدا يكبر راس عليك لك نيك اخت الدولة. دولة بدها صبري وصبري بده قمحة، والقمحة عند الطحان، وعند الطحان من وين؟ الادمان عندي نوعين، مخدرات ونسوان، راس عيري نايك سوريا يعني نايك اخت لبنان، الاحساس ماني فيك بس مضيع كذا اهبل، واقف بحي ماضي يعني ما بتابع المستقبل، بتقدم لانسى الرجعة سطو مسلح بالانفوي 24/7 مع خيي ربيع البوي، وقت طلعت عالجديد سكرت المطار، بيهموني بدهم عيري اجاني كذا انذار، من ليلي حسك منهار الاعتذار صاحبي ما بقدم، عم يطلع عني اخبار اني بقوس بلا ما لقم ما ترقم مرات وقيفي دسختك اقعد على جنب، اشكالكن كتير اليفه بس بدكن دعواية وضرب بلا سبب بكل بلد، مذكرات وقيفه باسمي صرت عم بقتل بعيري، شو قولك بيلاقوا البصمه صاحبي دولة بقلب دولة، المنايك من عنا طلعت دخني بس تطلع من عيري، بوقتها اتاكد انها ولعت شو عملت فوتات انضبطي وشوف شو بعمل لما فوت، عنا بالضاحية عم بتشكي طبعا بلبنان شو بنيك كبيركم بلا كبوت، بجيبه انا وعم غني عم بيخبروني مزبوط، صار قلبك محبل مني لك بعرف حياتي الصعبة بس بسهولة من وجودك، مختار اسكندر دمي.